السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصيدة في رثاء المرحوم سليمان بن سيف بن ناصر السيابي رحمة الله عليه، الذي وافته المنية بتاريخ 14 أكتوبر 2022 إثر مرض عضال، فعليه رحمة الله آناء الليل وأطراف النهار. من كلمات الشاعر هلال بن ناصر بن سليمان السيابي: إهداء لوالده الوفي الشيخ سيف بن ناصر السيابي ولكافة أهله وذويه في منطقة الأبيض بقرية الحسين وضواحيها. الدهر يفجع رونق الأقدار، وعلى يديه مصارع الأعمار، يفني الجسوم ولا مرد لسعيه، الله من فقد ومن أقدار. كانوا النجوم وسادة الإحسان لي، كانوا القلائد في مدى الأسحار. يا من مضى من روضة محمودة ورمى المحازن في ربوع الدار، وأزال فرحتنا على أغصانها، وأمطى وردا بذخ الأثمار، وأسال دمعا من بحار مدامع، فإذا فؤادي في لهيب بحار. ريب المنون رمى السهام بجمعة، فأصاب بدرا في عيون نهاري. كم من حوادث ترتمي في دربنا، فنجاوزن شواظ تلك النار. لكن بفقد شيوخنا نحيا أسى، ونسير في فوج الظلام الساري. فلفقد شيخ المجد أمضي هائما في الأقحوان الذبل المتواري. أبكي سليمان المروة والندى، ليث الفضائل رونق الأزهار. أبكي الهمام الوارث المجد الذي أحيا المكارم في هدى ووقار. أبكي الذي لولاه ما ذقنا ندى، يختال بين روائع الأشعار. أواه يا دهر المحازن، كم فتى أفنيت في دنياي من أطهاري، ورميت أوطار الحياة وروضها، فترى الأسى يجري كنهر جاري. وبنيت قصرا من سناء لواعجي، أركانه بؤس وليل قفاري. يا شيخ مثلك في الأنام كفرقد بين الكواكب باسق الأنوار. لا تحزنن فللفقيد مكانة بين الأنام وسائر الأخيار. هذه الحصين بكت لكم من حسرة، ونخيل نخل بالدموع جواري. تبكي لدمعك أيها الشيخ الذي أفضاله في حلة الأقمار. يا شيخ سيف، هذه الأبيات قد خصت إليك على ربى الأقطار. نام الجواد وأينعت حسناته، فهو المكرم في ندى الأشعار. فالنور بعض أثره وجماله، يسمو كنجم رائع الأوطار. في دار خلد مستقر ملاككم، يختال بين الروض والأخيار.